ذهب إلى القاهرة، ومن القاهرة ذهب إلى سوريا، ثم بعد ذلك ذهب إلى ليعرف احتياجاتهم عشان يعني يطلع على الاحتياجات التي يريدونها، ثم ذهب إلى الاتحاد السوفيتي وقال لهم الآن وفورا تحركون دبابات إلى مصر وإلى سوريا وأسلحة بدل التي فقدها السوريون والمصريون في المعارك. فقالوا له هذا يعني أبدوا له بعض أنه هذا سيأتي على يعني فأعطينا فرصة. قال لهم إذا كانت هذه الفرصة المال فالجزائر ستتحمل المال، ودفع في ذلك الحين شيك ب$200 مليون دفعهم فورا للاتحاد السوفيتي، وكان زمانها ال$200 مليون يعني 200 مليون يعني كأنك في ذلك الوقت كأنك في ذلك الحين تدفع $2000 مليون، يعني $200 مليون في ذلك في 67 أكننا الآن ندفع $2000 مليون دفعهم للاتحاد السوفيتي ليسرع في إرسال الأسلحة إلى مصر وإلى سوريا. هذه لا يمكن أن ينساها أحد. ثم بعد ذلك كما تذكر أرسل قوات، وظلت هذه القوات موجودة حتى حرب 73. وكانت هذه القوات من حسن الحظ أنه هذه القوات الجزائرية كانت بجوار القوات الفلسطينية، فقتلنا سويا جنبا إلى جنب على قناة السويس مع إخواننا الجزائريين، ومع مين؟ مع بعض الضباط الذين دربوهم إخواننا الجزائريين. سبحان الله، شوفوا ازاي الصدف والمناسبات الطيبة. وقال كلمته المشهورة إنه الأمة العربية لن تركع، وإذا إسرائيل تعتقد أنها أخذت سيناء وأخذت الجولان وأخذت الضفة الغربية وأخذت غزة، فيجب تعرف أن العمق العربي واصل لغاية الجزائر.